النهارده هنعمل تجربة عملية للريتاي مود 92. هنقوم بضرب نوعين من الطلقات، طلق الشوكولاتة أو اللي هو الذهبي، والطلق الأسكورسن الفضي العادي. تمام؟ هنحط مثلا واحدة ذهبي، واحدة فضي، واحدة ذهبي، واحدة فضي. من المفترض طبعا اي سلاح قبل التعمير ارفع الامام بتاعه، عشان في اسلحه الامام بيعارض حركه العتله فبيتكسر. طبعا صبعك ما يجيش على التتك الا ساعه الضرب بس. تعمير في زاويه 45. دي الطلقه الفضي ودي الطلقه الذهبي. ضربت الفضي وسحبت، وضربت الذهبي وسحبت، وده معناه ان هي بتضرب اي نوع من انواع الطلقات.